السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس؟ صحيحه؟ بخير؟ كنتمنى من هذا الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال واحسن الظروف، نتوما وليداتكم وعائلتكم. واليوم بغيت ندير الفرخ ان شاء الله للغدا. راني فين راني درتو هنايا في هاد البانيو، غادي نخليه هنايا يرقد في الملحة والحامض، نخليه واحد ربع ساعة على ما نوجد. واني غسلت هذا الفرخ اللي حكيت بالملحه والحامض، انا غسلته عاود مزيان، مرحته مزيان. دابا غادي ندير باش التشرميله ان شاء الله. هنايا قطعت شوية د القزبر وشوية د المعدنوس وجوج دروسه ديال الثومه كبار، ما بغيتش ندقهم. ندير شوية د الملحة، شوية د الفلفله حمراء، شوية د البزار، سكينجبير، زيت العود، غير شوية قياس معلقه كبيرة، غادي نقلب هاد الطريفات ديال الفرخ في الشرموله. وهنا عندي دوك العويدات ديال المعدنوس اللي عقدت معكم داك النهار في الفيديو. بسم الله على بركة الله. ندوز نطلقهم هنايا في الطاجين. هنايا ندير بصله، بسم الله. البصله درت 3 ديال البصلات، لاني ما شاء الله البصلات كبار بزاف. هادو شفتوني جوج بصلات قطعتهم بهذا الشكل هكا. هاد القلوبات هما كنديرهم في الوسط باش كيطيبوا. شربونا مزيان هاد الفرخ، وهذا اللحم ديال اي الحس ديال الفرخ اخوتي كيجي زوين في الطاجين، كيجي مخير، كيجي ما تشبعوش منه. دابا ان شاء الله غادي ندوز نستف، غادي ندير هذه اللي شوية عند هذا بحال العصبة هنا في الوسط هكا. هذا راه كيلو ديال الفرخ. دابا غادي ندوز نستف هاد البصله، بسم الله. البصله هاد الحبات ديال البصله كبار، واخا درت غير 3. من البصله راكم عارفين كتنزل كتبقاش كطيب كتقلع. هنا شوية د الملحة، معلقه ديال الخرقوم، ما عمرهاش بزاف، ديال السكنجبير، ديال السكنجبير عفوا، البزار، معلقه حتى هي الخرقوم ما عامراش مزيان، معلقه صغيرة. شوية د الفلفله حمراء، غير شوية، هي باش بغيتها تعطيني هاد اللون. عندي قياس نص كاس ديال الزبيب، هذه 5 دراهم. كيجي هاد الفرخ بالزبيب كيجي زوين كما قلت لكم، خصو غير يجي تكون فيه العطريه هي هذيك. وهادو القباس ديال المعدنوس ديال الداخل مزيان بهم، مزيان فقط، ما نديرها غير الداخل. وهادو جوج زيتات حارين. وهنا عندي الزيت بلديه مخلطه، ربع كاس ديال الزيت بلديه وروميه. بسم الله على بركة الله. ندور هكا على الطاجين. هذيك النيت اللي درت به الزيت غنخوي على هاد الشرموله اللي كانت في هاد اللي شرمت بها. هانتوما دابا غادي نخوي هنايا في الجنيبات، ما غاديش نخوي على العطريه. ونجي لهنا للوسط ونخوي هكا الماء والعطريه والزيت وكلشي. غادي ندير قرفه، ودابا غادي نغطي الطاجين. يعني كما قلت لكم البصله راها كتنزل. شعلت البوطه، دابا غادي نقص البوطه وندير الطاجين ديالي يطيب. هانتوما راني ناقصه البوطه بزاف. دابا غادي نشوفوا الطاجين كيف جا، واش طاب ولا مازال. هانتوما الحوت طايب والمريقه جات عاقده. شوفي جيبي هنا، جات المريقه هي هذيك، كايناش المرقه بزاف، ما جانيشان. وكنتمنى من هذا الطاجين ديالي ينال الاعجاب ديالكم من المتتبعين ديالي العزاز، وتجربوه، واللي جربوه يرد عليا في ال commentaire. وما تنساونيش من الدعم وال like وال partage مع العائلة والحباب، فضلا وليس امرا. والسلام عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله.